دونك شفنا الدرس ديال لو بيلون. دونك حاولت نبسط لكم الدرس ديال لو بيلون. دونك بالنسبه لو كور شفنا لي نوسيون بزاف. دونك دابا غندوزو لا بارتي ديال لي زيكزارسيس. دونك هاد لا بارتي ديال لي زيكزارسيس دونك هي اللي مهمه بزاف في الدرس ديال لو بيلون. دونك غنبداو بواحد ليكزارسيس 1 يعني سو فورم دون ابليكاسيون. دونك ليكزارسيس 1. Donc la situation patrimoniale de l'entreprise Amar au 1/1/2006 se présente comme suit. يعني شنو هي لا سيتياسيون باتريمونيال؟ يعني هادشي اللي كيعطيوك انت في التمرين هو لو باتريمون ديال ديك الشركه. يعني ديك الشركه شنو عندها هادشي كامل. يعني قالك لا سيتياسيون باتريمونيال يعني داكشي اللي كاين في الباتريمون ديال لونتربريز. راه حنا شفنا لو باتريمون. دونك هذيك لونتربريز قامه شنو عندها؟ دونك عندها ماتيريال اوتياج. عندها واحد الماتيريال اوتياج فيه 65200. دونك فيه 65200 يعني هنا غيبداو يعطيوك الارقام دابا في الدرس ديال لو بيلون. كاين ماتيريال دو بيرو عندها واحد الماتيريال دو بيرو فيه 580000. دونك عندها موبيلي دو بيرو فيها 65600. دونك ماتيريال دو ترونسبور ديالها عندها 39400. عندها ماتيريال انفورماتيك يعني عندك داكشي ديال البيرو ديالها ديال الانفورماتيك فيه 200000. عندها واحد ستوك دو مارشانديز شحال فيه 280. دونك فيه 280000. كليون اش كنقصد بهاد الكليون هادي؟ يعني هاد المونطون ديال 90790,700 شنو هو هذا؟ هادو هما دوك الفلوس اللي حنا كنسالو لي كليون. باش نكونوا واضحين يعني تلقى كليون قدامه واحد المونطون ديال 80 دونك 90700 يعني هادو هما دوك الفلوس اللي حنا كنسالو لي كليون ديالنا. لا بنك ديالنا فيها 71500. دونك عندي لاكيس فورنيسور. اش كنقصد بهاد فورنيسور؟ كتلقاو في التمرين فورنيسور وقدامها واحد المونطون يعني هاد 700 هاد 7000. اش كتعني هذيك 700000 هما دوك الفلوس اللي هاد لي فورنيسور ديالنا كيسالوهم لينا. ردوا معايا البال. دونك لي كليون اش كنقصد بهاد المونطون هذا؟ هذا هو دوك الفلوس اللي حنا كنسالو لي كليون ديالنا. وبالنسبه هنا فاش تلقاو فورنيسور قدامه واحد المونطون يعني هما دوك الفلوس اللي هادوك الناس كيسالوهم لينا. وهادوك الناس راه حنا سميناهم لي فورنيسور يعني هما دوك الناس اللي كيبيعوا لينا. بالنسبه للامبرون هاد لا سوسيتي هادو او بيان هاد لونتربريز قامه واخده واحد الكريدي من عند البنكه مثلا فيه 250000 يعني 25 مليون. وعندي الكابيتال ما كاينش. هانتوما لاحظوا معايا شنو قلت لكم؟ قلت لكم بالنسبه للبيلون دوفيرتور شنو ما تيكونش عندي الكابيتال. ها هو هنا ما عطاونيش الكابيتال. شفتوا؟ دونك ما عطاونيش الكابيتال وانا اوتوماتيكمون خصني نعرف بلا دات. دونك هنا راه قال لك فلو اون يعني اوتوماتيكمون فاش عطاك انت لو اون خصني نعرف انني انا في بيلون دوفيرتور وخصني نحسب شنو؟ خصني نحسب الكابيتال. هذاك الشيء اللي قالوا لكم هنا. دونك بالنسبه للكاستيون السؤال الاول شنو قال لك؟ كلاسي لي زيليمون اون اكتيف اي باسيف. يعني هاد لي زيليمون هادو شنو هما لي زيليمون؟ يعني لي زيليمون ديال الباتريمون هادو غتحطهم انت شي غتحطو في الاكتيف شي غتحطو في الباسيف. من بعد شنو غدير؟ غادي تحسب ليا الكابيتال بالنسبه لا ميثود كالكول كابيتال. وريت لكم توتال اكتيف ايكال توتال باسيف. وبالنسبه لكاستيون 3 هو ايطابليغ لو بيلون. وخاصنا هنا باش يخرج ليا البيلون ايكيليبري خاصني نكون كلاسيت لي زيليمون مزيان. يعني باش يخرج لي ليكيليبر في البيلون خاص لي زيليمون ديال البيلون يكونوا مكلاسين مزيانين. هادو خصكم كل وحده حطيتيها في بلاصتها. دونك كيستيون 1 كلاسي لي زيليمون اون اكتيف اي باسيف. دونك كيستيون 2 calculer le capital. Question 3 établir le bilan. شفنا التمرين دونك شفنا ليكزارسيس 1. دونك دابا غنديرو الكوريكسيون. دونك شنو قال في السؤال الاول؟ دونك في السؤال الاول قال كلاسي لي زيليمون اون اكتيف اي باسيف. يعني كيفاش هاد السؤال هذا كلاسي لي زيليمون؟ يعني انت هذاك لو باتريمون ديال لونتربريز خاص دوك لي زيليمون كلها تحطها في بلاصتها. يعني بالنسبه شنو قلنا؟ بالنسبه للاكتيف شنو فيه؟ اش من كلاس فيه؟ دونك فيه الكلاس 2 والكلاس 3 والكلاس 5. وبالنسبه للباسيف دونك في الكلاس 1 والكلاس 4. يعني انت لي زيليمون ديال اكتيف غادي تحطهم هنا ولي زيليمون ديال باسيف غادي تحطهم هنا. باغ اكزومبل ماتيريال انفورماتيك شنو قلت لكم انا؟ لي ماتيريال كاملين كاينين في الكلاس 2. يعني ماتيريال انفو الكلاس 2 كاين في الاكتيف. دونك ماتيريال انفورماتيك غنحطها هنايا. بالنسبه للماتيريال دو ترونسبور
اي حاجه كتبدا اي كلمه كتبدا بماتيريال حطها في الكلاس 2. دونك هنا غتكون عاوتاني ماتيريال دو ترونسبور حتى هي غتكون في الكلاس 2. ماتيريال اوتياج دونك حتى هي في الكلاس 2. يعني اي حاجه كتبدا بماتيريال كنحطها في الكلاس 2. والكلاس 2 راه كاين فين؟ كاين في اكتيف. بالنسبه للموبيليي دو بيرو دونك بالنسبه للموبيليي دو بيرو حتى هي كاينه في الكلاس 2. دونك لي موبيليي لي ماتيريال لي زانستالاسيون هادشي كامل كاين في الكلاس 2 لحقاش كيتستعمل اكثر من عام. دونك بالنسبه ماتيريال انفورماتيك دونك قلنا بالنسبه للماتيريال انفورماتيك دونك كاين في الكلاس 2. ماتيريال دو بيرو كاين في الكلاس 2. دونك كاين ماتيريال دونك راه عندي ماتيريال دو بيرو وموبيليي دو بيرو دونك راه بجوج بهم كاينين في الكلاس 2. دونك ستوك دو مارشانديز دونك بالنسبه للستوك دو مارشانديز دونك راني قلت لكم ان الستوك كاين فين؟ كاين في الكلاس 3. والكلاس 3 فين كاين؟ كاين في الاكتيف. دونك حتى الستوك كاين فاش؟ في الاكتيف. دونك كاين لي كليون دونك لي كليون ولا لي كريونز قلنا كاين في الكلاس 3. دونك حتى هما غادي يكونوا هنايا دونك لي كريونز. دونك باقا عندي لا بونك ولا كيس. دونك بالنسبه لا بونك ولا كيس راه ديما كيكونوا في الكلاس 5 والكلاس 5 حتى هو كاين في الاكتيف. دونك حنا غنزيد بونك وغنزيد كاس. باردون. بالنسبه لو فورنيسور فين كاين لو فورنيسور؟ دونك بالنسبه لو فورنيسور راه حنا شفنا في الفيديو اللي فات ان لو فورنيسور كاين في الكلاس 4 والكلاس 4 ما كاينش في الاكتيف كاين فين؟ في الباسيف. دونك لو فورنيسور غادي نحطوه هنا. دونك لو فورنيسور كنرمزني بهاد الكلمه دونك ولا غنكتبها لكم. دونك فورنيسور فوالا دونك فورنيسور. بالنسبه لي زومبرون دونك حتى بالنسبه لي زومبرون فين كاينين؟ كاين في الكلاس 1 وبالنسبه للكلاس 1 كاين في الباسيف. دونك حتى لي زومبرون غنحطهم هنايا. وعاد عندي لو كابيتال دونك لو كابيتال دونك حتى بالنسبه للكابيتال راه حنا شفنا ان كاين في الكلاس 1 دونك حتى هو كاين في الباسيف. دونك غنحطوه هنايا. ساليت الكلاسمون يعني السؤال الاول اللي قال لك كلاس لي زيليمون اون اكتيف اي باسيف دونك انا كلاسيتهم. شوفوا معايا دونك باش ما تخطئوش في الكلاسون رجعوا الفيديو اللي فات وشوفوا داك البينو اللي رسمت لكم اشنو فيه. راه كل كلاس عطيتكم اشنو فيه يعني بديك الطريقه ما غاديش تخطئوا في التمارين كاملين. دونك يعني اي تمرين تحط لك غادي تخدموا. دونك هادشي بالنسبه للكلاسمون. دونك انا جاوبت على السؤال الاول دونك كلاسي لي زيليمون اون اكتيف اي باسيف. دونك انا كلاسيت لي زيليمون اللي في الجوج. دونك هنا فاش يقول لك كلاسي لي زيليمون اون اكتيف اي باسيف كتخلط يعني انت كتعرف ان الاكتيف شنو فيه الكلاس 2 والكلاس 3 والكلاس 5 يعني اي وحده في الكلاس 2 3 5 حطها هنا. اللي في الجوج وفي الثلاثه وفي الخمسه حطهم هنا واللي في الواحد واللي في الربع حطهم هنا. دونك انت كتكلاسي لي زيليمون فوالا. دونك هذا بالنسبه للسؤال الاول. دونك السؤال الثاني ردوا معايا البال شنو قال لك؟ قال كالكولي لو كابيتال. يعني في الفيديو اللي قبل كنت قلت لكم ان الكابيتال والريزولطا كيتحسبوا بنفس الطريقه. دونك الا بغيت نحسب الكابيتال شنو كندير؟ اول حاجه كنطلق منها هي لو برينسيپ دو بيلون. شنو هو لو برينسيپ دو بيلون؟ ان التوتال اكتيف دوا ايكال توتال باسيف. دونك هاي ملي كنطلق توتال اكتيف ايكال توتال باسيف. هذه الاولى. شنو كندير من بعد؟ هذاك الكابيتال اللي انا بغا نحسب فين كاين؟ الكابيتال اللي انا بغا نحسب فين كاين؟ واش كاين في الكلاس 1 واش في الجوج ولا الثلاثه ولا الربعه ولا في الخمسه؟ دونك راه حنا شفنا ان الكابيتال كاين في الكلاس 1 يعني واش كاين في الاكتيف ولا كاين في الباسيف؟ دونك الكابيتال كاين في الكلاس 1 والكلاس 1 كاين في الباسيف. دونك كاين هنا يعني غنزيد هنا دونك غتولي عندي توتال اكتيف اش كتساوي؟ توتال باسيف بلس كابيتال. علاش الكابيتال درتو هنايا؟ حيتاش هذاك السيد اللي انا كنقلب عليه راه كاين هنا على اليسار ما كاينش على اليمين. علاش؟ حيتاش الكابيتال في الكلاسمون حنا درناه في الكلاس 1 والكلاس 1 راه كاين في الباسيف. دونك هنا كيبقى واحد شويه ديال المات. دونك شوفوا معايا هنا توتال اكتيف تيغال توتال باسيف بلس كابيتال. دونك كابيتال اش كيساوي؟ دونك كابيتال تيغال توتال اكتيف موا توتال باسيف. دونك شديت هذا حولته هنا ودرت ليه ناقص وخليت الكابيتال هنايا. يعني دونك هنا شنو كيبقى ليا دابا؟
يعني داكشي اللي صغير درتو باش نحسب انا الكابيتال والريزولتا. كندير لهم توتال اكتيف تيكال توتال باسيف. توتال اكتيف تيكال توتال باسيف بليس الكابيتال، لحقاش داك السيد اللي كنقلب عليه كاين هنايا. دونك الكابيتال جبت الكابيتال من هنا تيكال توتال اكتيف موا توتال باسيف. دابا كيبقى لي التعويض بالنسبه للتوتال اكتيف. ردوا معايا البال، بالنسبه للتوتال اكتيف شنو فيه؟ فيه دونك شوف معايا، دونك فيه لاكتيف ايموبيليزي بلوس لاكتيف ساكيلون بلوس تريزوري اكتيف موان غنحل القوس بالنسبه للتوتال باسيف شنو فيه؟ دونك فيه الفينونسمون بيرمانون بلوس الباسيف سيركيلون. يعني انا بحال قسمت، راني قلت لكم ان بالنسبه لو بيلون راه التوتال اكتيف دونك بحال هكا. دونك ها هو هنا عندي لو بيلون، عندي الاكتيف باسيف، هنا عندي الكلاس 2 اكتيف ايموبيليزي، هنا كلاس 3 اكتيف سيركيلون، هنا الكلاس 5 تريزوري اكتيف، وهنا عندي الكلاس 1 اللي هو الفينونسمون بيرمانون، وهنا عندي الكلاس 4 اللي هو الباسيف سيركيلون. يعني انا شنو درت بالنسبه للتوتال اكتيف؟ شنو فيه؟ ها نتوما فيه لاكتيف ايموبيليزي زائد لاكتيف سيركيلون زائد تريزور اكتيف. وبالنسبه للتوتال باسيف ها هو اشنو فيه؟ فيه الفينونسمون بيرمانون ها هو زائد لا باسيف سيركيلون. دابا هنا كيبقى ليا غير التعويض والحساب. يعني هنا كنحسب باش كنبدا نحسب باش بالكالكيلاتريس. هذا كنعوضو، كنعوض هذا وكنعوض هذا وكنعوض هذا. بالنسبه لاكتيف ايموبيليزي، لاكتيف ايموبيليزي اشنو فيه؟ اشنو قلنا بالنسبه لاكتيف ايموبيليزي؟ شنو تيكون فيه؟ تيكونوا فيه لي ماتيريال. يعني تيكونوا فيه اش؟ تيكونوا فيه لي ماتيريال. يعني هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا. يعني شحال عندي من اليمون في لاكتيف ايموبيليزي؟ عندي 5 ديال لي زيليمون. عندي ماتيريال انفورماتيك راه قدامها واحد المونطون اللي هو مثلا 65200. يعني كل اليمون من هادو قدامو المونطون ديالو بالفلوس بالدرهم. يعني بحال مثلا فاش غنجي انا وغادي نبغي نحسب لاكتيف ايموبيليزي، غادي نجمع لي زيليمون اللي كاينين في الكلاس جوج وغنجمعهم. يعني فاش غادي نجمعهم غادي نلقاها مليون. دونك غادي نلقى مليون و540,000. دونك غادي نلقى 1 مليون 500,000 دونك 540,000. دونك غادي نلقى هنا 1 مليون 540,000. منين جاتني مليون و540,000 مشيت جمعت دوك لي زيليمون اللي كاينين في الكلاس 2 هنا، حقاش هذا هو الكلاس 2، هذا الكلاس 3، هذا الكلاس 5. مشيت جمعت دوك لي زيليمون اللي كاينين في الكلاس 2 اللي هما ماتيريال انفورماتيك، ماتيريال ترونسبور، الموبيلي والماتيريال دو بيرو. جمعت هذاك المونطون اللي كان قدامهم كاملين. دونك هذا، دونك جمعت هاد الفلوس اللي كانوا هنا هادو، جمعت هادو عطاوني مليون و540,000. بنفس الطريقه غنديرها. اشنو غندير؟ غادي نمشي نجمع لاكتيف سيركيلون. دونك بالنسبه لاكتيف سيركيلون اشنو فيه؟ راني قلت لكم ان لاكتيف سيركيلون فيه 3 الحوايج، فيه ستوك ولي كريونس ولي تي في بي. غنقلب عليهم هنايا. دونك يعني غنجمع هذا وغنجمع لي كريونس. لي تي في بي ما كاينينش دونك ما غنجمعهمش. يعني غنجمع ستوك وغنجمع الكريونس. دونك شحال غتعطيني؟ غتعطيني 370,000. غتعطيني زائد 370,000. منين جاتني 370,000 مشيت جمعت دوك لي زيليمون اللي كاينين في الكلاس 3 هذا. يعني جمعت لي زيليمون اللي كاينين في الكلاس 3. دونك هنا دونك جمعت لي زيليمون اللي في الكلاس 3 هذا هنا. دونك هذا لاكتيف سيركيلون كلاس 3. هاد كلاس 5 انا غنديرو هنا. دونك كلاس 5. دونك غادي نعاود هاد 1 مليون، هاد مليون و540,000 منين جاتني؟ مشيت جمعت لي زيليمون اللي كاينين في الكلاس 2. شنو هما لي زيليمون اللي تيكون عندي في الكلاس 2؟ هما لي ماتيريال. انا جمعت هادو كاملين وها هما لي مونطون قدامهم هنا. دونك حطيتهم هنا. دونك بالنسبه لاكتيف سيركيلون، دونك بالنسبه لاكتيف سيركيلون شنو جمعت؟ دونك جمعت ستوك ولي كريونس هادو. تيبقى لي الكلاس 5.
انا شنو كنعرف راني دونك كنعرف ان بالنسبه للتريزور اكتيف يعني الكلاس 5 شنو تيكون فيه؟ تكون فيه لا بونك ولا كاس. غنمشي نجمع لا بونك ولا كاس. يعني دونك فاش غنجمع لا بونك ولا كاس غتعطيني دونك 71000 دونك غادي تعطيني 60 دونك غتعطيني 79800 باردون غتعطيني 79800 غندير ناقص ونحل قوس. يعني هذا ديال الكلاس 2 هذا ديال الكلاس 3 يعني كنعوض يعني فاش كنوصل هنا غير كنعوض. فينونسمون بيرمانون بالنسبه للفينونسمون بيرمانون شنو تيكون فيه؟ هاد الفينونسمون بيرمانون قلنا شنو فيه؟ فيه الكابيتال وفيه لي زومبرون وفيه الفورنيسور ديمو. غنشوف هنايا يعني عندي غير لي زومبرون والكابيتال خلاص هو علاش كنتسارى. يعني غنحط لي زومبرون شحال فيهم؟ دونك فيهم لي زومبرون فيهم 200,000 بلس. بالنسبه الباسيف سيركيلو اللي هو الكلاس 4 دونك هذا الكلاس هذا دونك هذا ديال هذا دونك باسيف سيركيلو اللي هو الكلاس 4 اشنو تيكون فيه؟ تيكون فيه الفورنيسور. هو الفورنيسور عندي فيه المونطون هو دونك 741,000 دونك 741,100. فوالا دونك صافي دابا حسبت الكابيتال دونك تيبقى ليا غا دونك دابا نقدر نمسح هادشي. دونك بالنسبه دونك كما قلت لكم بالنسبه الا بغيت نحسب الكابيتال شنو كندير؟ كندير توتال اكتيف تيغال توتال باسيف. ديما كندير توتال اكتيف تيغال توتال باسيف بلس كابيتال. علاش؟ حقاش كابيتال كاين عندي في الباسيف. دونك كابيتال كيساوي توتال دونك كابيتال تيغال توتال اكتيف موا توتال باسيف. كنعوض توتال اكتيف ديالو كنعوض توتال باسيف ديالو وكنعوض بالارقام. الارقام اللي عندكم في التمرين اللي على اليمين. حنا كنحسب دابا دونك فاش كنحسب كنلقى ان الكابيتال تيغال 1 مليون. وهنا حسبت شنو؟ حسبت الكابيتال. يعني دونك الا بغيت نحسب الكابيتال دونك هذه هي الطريقه. دونك كنطلق من هاد ليطاب 1 كندير ليطاب 2 كندير ليطاب 3 كنعوض كيعطيني الكابيتال.